بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أناجيك يا موجودا في كل مكان، لعلك تسمع ندائي، فقد عظم جرمي وقل حيائي. مولاي يا مولاي، أي الأغوال يتذكر وأيها أنسى، ولو لم يكن إلا الموت لكفى. كيف وما بعد الموت أعظم وأدهى. مولاي يا مولاي، حتى متى وإلى متى أقول لك العتبى مرة بعد أخرى، ثم لا تجد عندي صدقا ولا وفاء. فيا غوثا ثم وغوثا بك يا الله، من هوان قد غلبني، ومن عدو قد استكلب علي، ومن دنيا قد تزينت لي، ومن نفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. مولاي يا مولاي، إن كنت رحمت مثلي فارحمني، وإن كنت قبلت مثلي فاقبلني. يا قابل السحرة اقبلني، يا من لم أزل أتعرف منه الحسنى، يا من يغذيني بالنعم صباحا ومساء. ارحمني يوم آتيك فردا، شاخصا إليك بصري، مقلدا عملي، قد تبرأ جميع الخلق مني. نعم، وأبي وأمي، ومن كان له كدي وسعي. فإن لم ترحمني فمن يرحمني؟ ومن يونس في القبر وحشتي، ومن ينطق لساني إذا خلوت بعملي. وسألتني عما أنت أعلم به مني، فإن قلت نعم فأين المغرب من عدلك؟ وإن قلت لم أفعل، قلت ألم أكن الشاهد عليك؟ فعفوك عفوك يا مولاي قبل سرابيل القطران. عفوك عفوك يا مولاي قبل جهنم والنيران. عفوك عفوك يا مولاي قبل أن تغل الأيدي إلى الأعناق. يا أرحم الراحمين وخير الغافرين،
صل على محمد وآله الطاهرين.